قالوا ناس زمان قليل الاصل ما تجيك منه وديدة. في الاول تلقاه شهلول تنوي فيه العقيدة، وكي تخالطوا تلقاه غول كي النار اللي همت الحصيدة. وقالوا قلل ودلل ما عاد في الدنيا مان، كمشة نحل خير من شواري الذبان. وقالوا عاشر السبع يا لو كان ياكلك بدرسو، وما تعاشرش الخاين يا لو كان يحطك فوق راسو. وقالوا مش كل من تلبس الحرير جميلة، ولا كل متغطي يرقد بالنوم، ولا كل من راكب فرس ميلة وتقول فارس مخيار القوم، ولا كل حد يقدر الحمل يشيله وعزم الرجال تبنيه الهموم. واللي يمشي قد قد ما يحبوا حد، واللي يمشي معوج الناس عليه تلوج. صباح الخير يا الوردات يا العذرات يا النوارات، وش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله ما تبخلوش عليا ب j'aime للفيديو، اشتراك في القناة اللي مازلت ما اشتركتش، و partage باش هكا يطلعوا les vidéos، parce que البنات الايامات هذه الاخرى راكم شوية راقدين ولا غافلين ولا. نتمنى نلقى التفاعل في الفيديو تاع اليوم، وكملوا معايا روتين يهبل يهبل مع همسة كيما عودتكم الايامات هذه الاخرى. همسة ان شاء الله راح تفيدكم بزاف، اللي هي همسة اعتزال ما يؤذيك. اعتزلي ما يؤذيك حبيبتي. شوفوا البنات، اول حاجة راح نقول لكم باللي الروتين هذا راهو مسائي، يعني بالك بديتو جوية 4 تاع العشية. هنايا كان جا عندي بابا وانا كنت نخمم واش ندير عشاء. ايا كان عندي شوية دجاج جبدته كما شفتوا، وقلت خلي ندير شوية تليتلي. ومن بعد كي بديت البنات ندوزن في البرمة قلت وعلاش ما نديرش معاه شوية شخشوخه. voilà قلت ندير شوية شخشوخه وشوية تليتلي. على بالكم باللي شخشوخه وتليتلي نفس la sauce، وانا ما كانش عندي تليتلي بزاف، يعني كانت عندي sachet واحدة. eh ben قلت بالك ما تكفيناش، خليني نخلط معاها شوية شخشوخه شرقية. هنا كما شفتوا حطيت في ال hachoir كعبه طماطم وزوج كعبات بصل وسنات تاع توم، بالك 3 ولا 4 رقاق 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 خلاص، وحطيتهم يعني رحيتهم في ال hachoir. من بعد جبتهم هنايا حطيتهم على النار، زدت حطيت جوية 3 ولا 4 مغارف تاع زيت، parce que راح نكثر البنات la sauce على خاطر راح نجمر فيها الكسكسي، عفوا التليتلي والشخشوخة. شوفوا البنات هنا عنا اليومين دم تاع السبت والحد والجمعة، شوفوا فاتوا روعة، يعني ماشي سخانة بزاف، تقدري تاكلي les pâtes. وانا les pâtes كي نكون وحدي انا ولدي في الدار يعني ما نطيبهمش، à part لا كان عندي ضيف ولا الزوج تاعي في الدار. eh ben اليوم كما قلت لكم كي جا عندي بابا زدت عيطت لخويا وقلت خلينا نتلموا كامل نتعشاو كيف كيف. المهم هذا واش كان عندي، شوية الدلاع، سلطة.